السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتي لي غوسيت فاسيل دو عسلة. اليوم راح نحضر لكم ان غاتو فروي كعكه تاع الفواكه. واش نسحقوا في هذا لو غاتو؟ عندنا طبقه تاع لا جينواز. فوالا كيفاش نقدموها. لا جينواز راني درتها ديجا، دوك نحط لكم لو لين تاعها في صندوق الوصف. وشنو انا اللي درتها لا جينواز اللي درتها بالشوكولا. تعوضوا برك الميزان تاع الكاكاو بالفارينه، وتديروا تجيبوا سنيوه شويه كبيره تفرشوا فيها بابي سولفوريزي هدايا، وتحطوها وتحطوا البسكويت تاعكم وتخلوه يطيب تم واحد 10 مينوت 15 مينوت يكون طايب. واش نسحقوا تاني في لو غاتو هذا؟ نسحقوا زوج مغارف كبار تاع لا شانتيون بودر. عندنا زوج بايت تاع الفرomاج ريجيم وزوج بايت تاع ياغورت فرويتي هدايا. عندنا لي زنانا وشويه فواكه. ودوك ندوزو للتحضير. وقبل ما ننسى، عندنا هاد لو سيرسو اللي باش نقطعوا به لو غاتو ديالنا باش يجي على شكل مربع. بون هنا واش نديرو؟ نبداو نديرو في لا كريم تاعنا. نديرو كامل المكونات في ضربه، البتي سويس الياغورت كلش هكذايا. بعد ما درنا كامل المكونات ياغورت بتي سويس ايتو، دوكا نطلعوها. شوفوا هنا بعد ما طلعت لا كريم ديالي، شوفوا راهي مازالت شويه ما جاتش شاده روحها مليح. راح نزيد لها مغرف واحده اخرى تاع لا شانتيي. معناتها هنا عندنا 3 مغارف شانتيي. دوك نزيد نضربها بالباتور. فوالا هاي لا كريم تاعنا هي طلعت. فوالا دوكا نبداو راح نقطعوا لو بسكوي ديالنا ونبداو في المونتاج. هاوليك لو بسكوي تاعنا اللي دوكا كيفاش نديرو. تقلبوه هكذايا وتبداو تنحوه في لو بابي غير بالعقل هكذايا. فوالا ومن بعد نعاودو نقلبوه ونجيبو لو كاري هذا تاعنا ونقسموه بالموس. فوالا نجيبو الموس ونقسمو به هكذايا. نزيدو منه نزيدو منه هذا البروميي كاري. والدوزيام كاري كيف نحطوه هنايا مع الخط هذا. هنا ما كان له نقطعوه من لي زوت كوتي. دوك نكمل ونرجع لكم. فوالا كيفاش قطعنا لو بسكوي ديالنا. عندنا هاد لي دو كاري هادو نديرو وحده من الفوق وواحده من التحت، وهاد الزوج نديروهم في الوسط هكذايا. ولي شوت هادو ملي قعدونا نقدروا نديرو بهم دي فيرين. كي تقعد لنا لا كريم نديروهم في دي فيرين راح يجوا تاني هايلين. دوكا نبداو في لو مونتاج تاع لو غاتو. هنايا الحاجه الاولى اللي نديروها، نجيبو لا بروميير كوش تاع لو بسكوي تاعنا نحطوها هنا. ولو سيرو اللي قلت لكم عليه تاع لي زنانا هاوليك، دوك بيه اللي نشربو لو بسكوي. فوالا نبداو بالبانسو ولا بمغرف كيما حبيتو تشربو. وشنو لا بروميير كوش هديه ما تشربوهاش بزاف باش تقدروا ترفدوا الكاطو ديالكم نورمال بلا ما يتقطع من تحت. فوالا تشربوها هكذايا. ودوك نبداو نديرو لا كريم هكذا. ما نديروش اون كوش بزاف كبيره هكذا، ونمشوها كامل في الاطراف.
هاد لا كريم راح تجي خفيفه باسكو فيها غير الياغورت والفرomاج ريجيم. نديرو شويه لهنا. ولا حبيتو ديروا شويه لي فروي لداخل فوغي تاني تجي هايله. فوالا نديروا شويه لي فروي نقطعوهم صغير صغير ونديروهم لداخل هكذايا كيما راكم تشوفوا، غير شويه شويه لي فروي. دوك نزيدو نديرو الطبقه الثانيه هذا اللي قلت لكم عليها. هذا نضغطوا شويه. علاش درت المونتاج داخل المول؟ باش فريمون تجي لو كاري انتاكت ما يجيش معوج. ونزيدو دوكا نشربو كيما الطبقه الاولى هكذايا، ونزيدو نديرو شويه لي فروي هذه هي. ومن بعد اون فا باسي لا ديكوراسيون، نجوزو لا ديكوراسيون ان شاء الله. هاد الطبقه الوسطانيه ما تخافوش شربوها مليح باسكو راهي في الوسط، ميم الفوقانيه شربوها. كيفاش تعرفوا بلي راهي تشربت؟ كي تضغطوا هكذايا تشوفوا لو جو هذاك يخرج، عرفوا بلي سي بون. في الطبقه الثانيه درت لي زنانا اللي ما درتهمش الطبقه الاولى. دوكا نعاودو نديرو الطبقه هذه ونشربوها ونغلفوها ونديروها في الكونجيلاتور على واحد الساعه باش نخرجوها باش تحكم مليح روحها. دوكا انا بعد ما جازت ساعه الكاطو في الكونجيلاتور واش نوجدو له باش نكوبريوه. نديرو كاس صغير، هادو كيسان لا موطارد هادوك الصغار، كاس صغير تاع لا شونتيي باسكو سي ان بتي غاتو اللي عملنا، مع كاس حليب بارد مكلاصي. هادوما دوك نضربوهم كامل. دوك هكذا بعد ما برد لو غاتو ديالنا واش نديرو؟ نجوزو موس هكذايا باش نقدروا نحوه نديموليوه. فوالا هذا نحوه فاسيلمون. فوالا لو غاتو كيفاش جا، شوفوا برد بيان. دوكا لا شانتيي اللي طلعناها هاي ليك. دوكا نبداو نكوفريو لو غاتو ديالنا هكذايا غير بالعقل بالكوتي، سورتو المبتدئات. فوالا هكذايا نزيدو ندورو هكذا حتى نكملو كامل لي كوتي تاعنا. دوكا نجيبو اون بوشادوي باش نديرو لي غوزاس. فوالا باش نزينو الاطراف قبل ما نديرو لي غوزاس نجيبو الكاوكاو افيلي ولا اللوز ونديرو هكايا هكايا واللي يطيح نعاودو نخدمو به هكذا حتى نكملو كامل لي كوتي كامل. فوالا دوكا هكذا نبداو نديرو لي غوزاس تاعنا بالشكل اللي حبيتو. هكذا نزيدو نديرو كامل المحيط تاع المربع هذا. فوالا فوالا دوك نجيبو لي فروي ديالنا ونديكوريوهم كيما نحبو. فوالا كيما راكم تشوفوا لو غاتو تاعنا كملنا لا ديكوراسيون تاعو. دوك كل واحد كيفاش يحب يدير لا ديكوراسيون، هذه جوست اقتراح. وهاد لي فيغين اللي درناهم من لي شوت
اللي قعدوا لنا. اون ديكوراسيون سامبل، ان غاتو تري تري سامبل وبنين بزاف. دوك نقسموا ان مورسو ونشوفوا كيفاش جا لداخل. كاينه حاجه برك نقولها لكم، انها قد ما تقعد في الفريجيدار خلوها تبات راح تتشرب مع بعضها وراح تحكم الجاتو يحكم مع بعضه ويجيكم سهل في التقطيع. هذه شغل ملاحظه مهمه. شوفوا اني قسمتها مورسو شحال جا هايل، فريمون جا بنين. فوالا، نتمنى تكون عجبتكم هذه الوصفه، وراح ندوق معاكم هذا لو غاتو ونرجع لكم الخبر. فريمون خفيف بزاف بزاف، on dirait c'est un dessert ماشي un gâteau. ان شاء الله نتمنى تجربوه، نتمنى تجربوا الوصفات تاوعي وترجعوا لي الخبر في لي كومونتير، وماذا بيا تبارطاجيو بيناتكم، وما تنساوش لا بتيت كلوش الجرس هذاك باش يوصلكم كل جديد. والسلام عليكم.